Coucou حبيباتي، اليوم جيتكم بوصفه تاع les gaufres بزاف سهلة ويجيوكم بزاف مقرمشين. نروحو نوريلكم كيفاش درتهم. اول حاجة نحتاجوها اللي هي 240 غرام تاع الفارينه، زوج كيسان تاع الحليب. الكمية هذه اللي درتها انا تقدروا تقولوا كمية كبيرة، تقدروا ديروا نصف هذه المقادير برك. نخلطوا الفارينه مع الحليب مليح، بعدها نروحوا نديروا 4 بيضات. هنا عندي مغرفه صغيرة تاع la vanille ورشه تاع الملح وزوج مغارف كبار تاع السكر، زوج اكياس خميره الحلوى، ونكملوا نخلطوا كلش كيف كيف. بعد ما ولا لنا الخليط كما هكذا نروحوا نديروا 200 غرام تاع الزبدة ذايبه ونخلطوا كلش مع بعضه. نخلو الخليط تاعنا يرتاح لمدة 10 دقائق. نبداو نطيبوا فيهم. نرفدو كمية مليحة ما يسيحو على les côtés normal باش يجونا من الداخل معمرين. نغلق عليهم ونخليهم مده يطيبوا. هنا بعد ما طابوا شوفوا اللون اللي تحصلنا عليه، عامليكم كيفاش جاو. انا درت لهم غير شوية تاع البنان وشوكولا، نتوما ديروش حبيتو وش عندكم. وهذه هي النتيجة النهائية، ان شاء الله تكون عجبتكم، و bye bye.